بتقعد جنب صاحبها وبتطلع لايف وبتقول لهم تعالوا شوفوا حبيبي جاب له ايفون، والولد بيكون مستغرب جدا عشان هو ما جابلهاش حاجه، وبعد ما بتقفل ولا انت قلت كده ليه، وبتقول عشان صاحبتي طلع بتحب وحبيبها جاب لها ايفون وما ينفعش تكون احسن مني، وبتقول انا هنزلها على الانستجرام، وبتطلع على خاتم وبقول لها الخاتم ده انا كنت رايح اتجوز بيه ميادة النهارده، وكده لما تشوف اللايف بتاعك هتفهم غلط، والبنت بتستغل الخاتم ده وبتقول له اثبت عندك ثانيه واحده، وبتفتح لايف تاني وبتقول له الحقوا ده بيعرض عليا الجواز وحبيت اخليكم تعيشوا معايا اللحظه الحلوه دي، ولا بيستغرب من اللي بتعمله وبيمشي، والبنت بتيجي وراه بس وهي ماشيه بتقابل صاحبتها وبتشوفها بتعيط وبتقول لها انت بتعملي ايه هنا وبتعيطي ليه، وبتقول لها عشان الشخص اللي انت كنت بتتصوري معاه ومرتبط بيكي ده يبقى حبيبي وطلع بيكذب عليا وماشي معاكي، ولما بتحس انها كده ممكن تدمر حياتي اتنين وتقول لها الصراحه دي كانت كذبه وده مش حبيبي بس انا بعمل كده عشان اللايكات، وبتقول لها زي ما بوظت كل حاجه انا اللي هصلح كل حاجه، وبتروح للشاب وبتقول له على كل حاجه وانا كنت بعمل كده عشان اللايكات، وبتقول له حبيبتك بتحبك وما تخسرهاش، وبتقول له انا مش هطلع لايفات تاني، وعشان تثبت له كلامها بتكون متصور نفسها لايف قدام المعجبين بتوعها عشان تعرفوا انها كدابه والغي المتابعه.